وين قدمتي طلبك للقبول؟ لأي كلية؟ والله بعدني ما قدمت، بس يمكن أقدم لكلية المعلمين. ليش ما تفكرين بكلية الهندسة؟ أنا راح أقدم هناك. أنا أتصور كلية الهندسة راح تكون زحمة علي. يمكن كلية الهندسة شوية أصعب، بس هي كلها دراسة. والله بعدني ما أدري، وأشوف إن شاء الله إيش راح يصير. أنا سمعت أنت ترغب تصير متعهد، تمام؟ والله بعدني ما أدري، بس أحب أتعلم النجارة أول. زين، ليش ما تدخل معهد الصناعة العالي وتتعلمها؟ نعم، أنا عندي نفس الفكرة، بس أحتاج شوية وقت دا أفكر. بس أنت ما عندك وقت هواية، لازم تقدم طلب للدخول قبل نهاية هالشهر. تمام، أنا كنت أتصور عندي فد شهر ونص يمكن. يمتى ولدك راح يتخرجون أبو جاسم؟ إن شاء الله هالسنة، بنهاية السنة. أنا ما أذكر هم ايش يدرسون؟ الكبير دا يدرس محاماة بكلية الحقوق، والصغير بكلية الصيدلة. وشنو الصغير راح يفتح له صيدلية بعد ما يتخرج؟ والله بعدنا ما ندري، خلي إن شاء الله يتخرج وبعدين نشوف. مرحبا أبو جاسم، شلون شغل الدكان؟ الحمد لله ماشي الحال، بس الشيء اللي يعجبني هو أني بالمحلة ويا الأصدقاء. اي نعم، هذه حلوة. تعرف أنت محظوظ، أنا ما كنت أتصورك تصير بقال. لا والله، أنا من زمان صار لي دا أفكر بهالفكرة. شلون الشغل؟ تتصوره زحمة؟ ساعات طويلة؟ اي ساعات طويلة، من 8 الصبح ل7 بالليل، بس مو زحمة.